بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي وبناتي، لكم تحياتي، أهلا وسهلا بكم مع قناة النورانيوم. وإن شاء الله النهاردة هنحل الامتحان التجريبي بإذن الله في مادة الكيمستري للصف الأول الثانوي. ويلا بينا. أول سؤال بيقول لي The opposite table shows dimensions of some substances. عندي substance A و B و C و D. بيقول لي which of the previous dimensions express the nanowires in electronic circuits. هنا ولاد النانو واير ده بيكون one dimensional nano substance. يعني ايه يا مستر؟ يعني عنده dimension واحد بس less than 100 نانومتر. فتلاقي الانسر هي لتر دي. ليه لتر دي؟ لان عندي هنا ال 50 سنتيمتر ده اكبر من 100 نانومتر، وعندي 50 تايمز 6 50 تايمز 10 باور نيجاتيف 6 متر ده برضو اكبر من نانومتر، لان ده طالما نيجاتيف 6 بيبقى ده مايكرو. وعندي ال 50 تايمز 10 باور نيجاتيف 9 متر نيجاتيف 9 متر ده معناه 50 نانومتر. فهي ديت الاجابه الصحيحه، لان هي لتر دي، لان عندها 1 dimensional نانو سبستانس، او عندها دايمنشن واحد بس رينج من 1 ل 100 نانومتر. بيقول لي the electric conductivity of carbon molecules is a greater as possible when the size of its molecules is. بصوا يا ولاد، كل ما المولكيولز الديامتر بتاعها يقل كل ما تزيد الالكتريكال كوندكتيفيتي. ده معناه ان عندي انفرس ريليشن ما بين الالكتريكال كوندكتيفيتي والديامتر. فهنا هاخد اقل ديامتر اللي هو يطلع مين؟ هيطلع 3 تايمز 10 باور نيجاتيف 9، لان ده بالنانومتر. بيقول لي the number of molecules present in 16 gram of O2 gas at STP equals the same number of molecules in كام؟ اولا امتى عندي تو سبستانس يكون عندهم نفس النمبر اوف molecules؟ لو كان عندهم نفس النمبر اوف مولز. طب المطلوب مني الاول اعرف ال 16 جرام من الاكسجين فيها كام مول. بسيطه قوي، النمبر اوف اوكسجين مولز ايكوال ماس اوفر مولر ماس. الماس عندي بكام؟ الماس عندي ب 16، والمولر ماس بكام؟ الاكسجين O2. يبقى هنا الماس بتاعته المولر ماس ب 32، يطلع عندي هاف مول. يبقى انا هدور على الاربعه دولت مين فيه هاف مول. طب بص، اول واحده بيقول لي 40 جرام اوف ارجون، المولر ماس للارجون بكام؟ 36. يبقى النمبر اوف مولز ايكوال الماس اللي عندي اللي هي ال 40 اوفر مولر ماس 36 يطلع 1.1 مول. لا مش تبعنا. طب تعالى على الثانيه، 71 جرام من الكلورين. يبقى هنا النمبر اوف مولز برضو الماس اوفر مولر ماس 71 اوفر 71 يطلع لي بكام؟ هيطلع لي ب 1 مول، يبقى هو مش تبعنا. ال 20 جرام من نيم، ال 20 جرام يبقى 20 اوفر 20 الماس اوفر المولر ماس يطلع برضو ب 1 مول. طب تعالى على الكربون دايوكسيد، الكربون دايوكسيد المولر ماس بتاعته ب 44. يبقى هنا عندي 22 ديفايدد 44 تطلع بهاف مول. اذا ال 22 جرام من الكربون دايوكسيد جاز فيها هاف مول، اللي هي نفس النمبر اوف مولز اللي موجوده في 16 جرام من الاكسجين. وبما انهم عندهم نفس النمبر اوف مولز يبقى بالتالي عندهم نفس النمبر اوف مولكيولز. يبقى الانسر هتكون هي اخر واحده لتر دي. هنا بيقول لي the opposite graph represents the relation between the number of moles of oxygen and the number of moles of nitrogen on their reaction together. طبعا هنا باين قوي من الجراف هنا ان الاثنين مول من اللهم صل محمد من الاكسجين بترياكت مع 1 مول بس من النيتروجين. تاني، كل 2 مول من الاكسجين بترياكت مع 1 مول بس من النيتروجين. يبقى هنا عندي النيتروجين 1 مول بيرياكت مع 2 مول من الاكسجين. طيب وماله؟ هنا عندي النيتروجين ب 1 مول وده ب 2 مول. طيب انا عندي حطيت من الاكسجين قد ايه؟ انا بقول لي انا حطيت 1 مول. بيقول لي if you have 1 mole of oxygen reacts with nitrogen and a quantity of oxygen remains. ده معناه ايه؟ يعني انا لما احط مول من الاكسجين ما يتفاعلش كله، يبقى يبقى منه. اوكي، يبقى عشان كده هشوف كده ال1 مول اصلا من الاكسجين محتاج كام مول من النيتروجين. اعمل كروس مالتيبليكيشن يطلع لي الاكس بهاف مول. يبقى انا عشان استهلك ال1 مول من الاكسجين ده كله محتاج هاف مول من النيتروجين. يبقى امتى الاكسجين يبقى منه؟ لو انا حطيت نمبر اوف مولز من الاكسجين اقل من النص. يبقى ادور على رقم في التشويسز اقل من هاف مول، يطلع الاجابه مين؟ اول واحده هاف، اللي بعد كده 1.5، واللي بعد كده 0.25. يبقى دي هي الانسر. تاني، هاخد نمبر اوف مولز اقل من النص. ليه؟ لان النص مول من النيتروجين هيستهلك الواحد مول من الاكسجين كله. انا عايز يبقى مني اكسجين، فبالتالي هاخد عدد من المولز اقل من الهاف، فتطلع الانسر لتر سي. بيقول لي magnesium oxide reacts with hydrogen with hydrochloric acid according to the following equation. طيب MgO solid plus 2HCl aqueous هيدينا MgCl2 aqueous plus water.
calculate the mass of magnesium oxide which reacts with excess hydrochloric acid solution to produce 190 gram of magnesium chloride. ارجع بقى للملحوظات بتاعتنا اللي ياما قلناها في الحل بتاعنا. قلنا اي سبستانس موجود عندي باكسس اماونت ما باخدهاش في الحسابات. هاخد مين طيب؟ بيقول لي calculate the mass of magnesium oxide، يبقى هجيب ريليشن ما بين المغنيسيوم اوكسايد وما بين المغنيسيوم كلورايد. يبقى هنا المغنيسيوم من الايكويشن MgO 1 مول، والمغنيسيوم كلورايد برضو من الايكويشن برضو 1 مول. هشتغل كله بالمولر ماس. ليه؟ لان كله بيقول لي احسب الماس اللي بتديها او اللي بتطلع 190 جرام، يبقى هشتغل كل شغلي بالماس. يبقى اجيب المولر ماس للمغنيسيوم اوكسايد واجيب المولر ماس للمغنيسيوم كلورايد. اتفقنا ده مول وده مول. المولر ماس للمغنيسيوم اوكسايد ايكوال 40 جرام، اما المغنيسيوم كلورايد ب 95. جبتها ازاي؟ المغنيسيوم ب 24 والاكسجين ب 16، اجمع لهم بلس يطلع لي 40 جرام. برضو هنا المغنيسيوم ب 24 بلس 35.5 تايمز 2 تطلع ب 95. هنا المسائل دي قلت لك بنعمل فيها ريليشن ما بين مطلوب ومعطى. مين المعطى؟ 190 جرام من المغنيسيوم كلورايد. طب مين المطلوب؟ المغنيسيوم اوكسايد. مستر نور قال حط الاكس تحت الانون، يبقى المغنيسيوم اوكسايد هحط تحته اكس، والجبن اللي هو ال 190 جرام من المغنيسيوم كلورايد المفروض هتطلع لي اكس من المغنيسيوم اوكسايد. اجيب الاكس ازاي؟ اعمل كروس مالتيبليكيشن. يعني ايه كروس مالتيبليكيشن يا مستر؟ يعني ال 190 تايمز ال 40 ديفايدد ال 95 يطلع الاكس بكام؟ يطلع الاكس ب 80 جرام. خش على اللي بعده. بيقول لي the material used as a biological sensor is one dimension is 20 millimeter. The other two dimensions are in nanometers. خلي بالك بالنانومتر. اولا لازم نعرف البيولوجيكال سنسورز هي كانت مين؟ كانت الكربون نانو تيوبس، وكانت نوعها ايه؟ كانت 2 دايمنشنال نانو سبستانس. يعني ايه يا مستر؟ يعني عندها 2 دايمنشن رينج من 1 لحد 100 نانومتر. مين هنا؟ يبقى هاخد الاجابه هي اول واحده اللي هي 20 نانومتر و40 نانومتر. اللي بعد كده ما ينفعوش. ليه؟ لان هم يا اما اكبر يا اما اقل من ال 1 ل 100 نانومتر. طيب بص بقى على السؤال اللي جاي ده ومحتاج تركيز شويه. بيقول لي ammonia gas combines with hydrogen chloride gas lay to form a white clouds of ammonium chloride according to the equation HCl plus NH3 produces NH4Cl given المولر ماس بتاعت الكلورين والنيتروجين والهيدروجين. قال لي on the reaction of 34 gram of ammonia with 18.25 gram of hydrogen chloride so the remaining mass from the reaction is. السؤال ده انا هحله بطريقتين. في طريقه طويله انا هحللها ودي اللي مكتوب. في طريقه تانية سهله قوي. انت لو لاحظت هتلاقي هنا النمبر اوف مولز هنا 1 مول وهنا 1 مول وهنا 1 مول. طيب تمام. وبعدين هنا مديك من الامونيا 34 جرام اللي هي ايكوال 2 مول. عرفت ازاي؟ المولر ماس للامونيا ايكوال 17 وال34 تطلع ب 2 مولز. طيب ال HCl المولر ماس بتاعته بكام؟ ب 36.5. طيب هو مديني في المساله كام؟ مديني 18.25 جرام من الهيدروجين كلورايد اللي هي يمثل قد ايه؟ هاف مول. احنا قلنا هنا ان ال HCl مول وال NH3 مول، يعني الواحد مول من هنا محتاج 1 مول من هنا. انا واخد نص مول من الهيدروجين كلورايد، محتاج كام مول من ال NH3؟ محتاج يا مستر مول اند هاف. سوري، محتاج هاف مول، يعني هيبقى لي مول اند هاف. تاني معلش، قلنا المعادله بتقول لي ان كل 1 مول من ال HCl بترياكت مع 1 مول من ال NH3. شغل ده كده بس كده. هنا عندي هنا ال HCl مول وال NH3 1 مول. طب في المعادلة عندي 2 مول امونيا و2 مول من الهيدروجين كلورايد. طيب 2 مول امونيا وهاف مول من الهيدروجين كلورايد. يبقى الهاف مول ده اللي هو الرقم الصغير ده محتاج كام مول من الامونيا؟ محتاج هاف هو كمان. انا موجود عندي 2 مول من الامونيا، يبقى لما اخد منه هاف مول هيبقى مول اند هاف 1.5 مول. ال 1.5 مول ده هيبقى من الامونيا صح؟ طيب الماس بتاعته بكام؟ اجيب المولر ماس للامونيا اللي ب 17 واعمل ال 17 دي تايمز 1.5 هيطلع لك ب 25.5. الطريقه الثانيه بقى اللي احنا متعودين عليها، اجيب مين الليميتنج رياكتنت الاول بعد كده احسب الاكسس. قلنا في الليميتنج رياكتنت بنعمل ايه؟ هجيب ريليشن بين الرياكتنت وبعضها، يعني رياكتنت وبرودكت والرياكتنت الثاني والبرودكت. هاخد ال NH3 مع ال NH4Cl، هنا 1 مول وهنا 1 مول. طيب هشتغل طبعا بالمولر ماس، ده 17 جرام وده 35.5 جرام.
يبقى لو اخدت 34 جرام من الامونيا هيطلع ايه؟ هيطلع لي اكس جرام من ال NH4Cl. اذا الاكس ايكوال كام؟ تطلع الاكس يا سيدي ب 107 جرام. طب تعالى نشوف بقى الريليشن ما بين ال HCl وال NH4Cl. هنا ومول ومول. ال HCl المولر ماس بتاعته ب 36.5، اما المولر ماس دي ب 35.5. طيب احنا اخدنا من ال HCl 18.25 جرام، يطلع كام؟ يطلع اكس من ال NH4Cl. يبقى الاكس بتساوي 26.75 جرام. استنى بقى هنا. هنا يا شباب عرفنا ان ال HCl ال 18.25 هتطلع لي 26 بس 0.75، انما ال 34 جرام من الامونيا هتطلع 107. ارجع للديفينيشن. مين هو الليميتنج رياكتنت؟ اللي بيطلع لي اقل كميه من البرودكتس. اذا هقول هنا ان ال HCl هو الليميتنج رياكتنت. كويس قوي. يبقى هنا ال HCl هيخلص كله، يبقى هيبقى من ال NH3. بجيب ريليشن بين الامونيا NH3 وال HCl. هنا 1 مول 1 مول. ال HCl المولر ماس بتاعته ب 36.5، اما الامونيا ب 17. مين اللي خلص؟ ال HCl. كنا حاطين منه قد ايه؟ 18.25. يبقى المفروض ياخد من الامونيا او يستهلك من الامونيا اكس. هنا الاكس يطلع بكام؟ الاكس يطلع ب 8.5. يبقى انا كنت محتاج من ال NH3 8.5 بس. يبقى اذا احنا كنا حاطين كام من الامونيا؟ حاطين 34 جرام. يبقى الباقي هيكون هنا الاكسس 34 minus 8.5 يطلع لي 25.5. فبالتالي هتكون الانسر هي لتر سي. تاني هفكرك تاني، قلت هنا من المعادله ده مول وده مول، يبقى هنا ال 18.25 من الهيدروجين كلورايد ده يمثل هاف مول، يبقى هو محتاج من الامونيا هاف مول بس. طب احنا حاطين قد ايه؟ حاطين 34 جرام اللي هو بيمثل كام مول يا ابني؟ 2 مول. جبتها منين؟ ماس على مولر ماس. المولر ماس للامونيا ب 17، 34 اوفر 17 تطلع ب 2 مول. يبقى نص مول من هنا ياخد نص مول من هنا، هيبقى انا مول ونص. الماس بكام يا حبيبي؟ اضرب تايمز المولر ماس، يبقى هنا ال 1.5 مول تايمز ال 17 هيطلع برضو نفس الانسر. طيب تعال نتكلم بقى على اللي بعديها. بيقول لي you have two balloons A and B. The balloon A has half mole من الغاز. The balloon B has 3.01 times 10 per 23 molecules of another gas. يا سلام، يعني ضحكت علينا يعني. ما هو الرقم ده هاف الافوكادرو، يعني نص مول. طالما عندهم نفس النمبر اوف مولز يبقى عندهم نفس الفوليوم وعندهم نفس البارتيكلز زي ما مستر نور ما حفظنا. تاني لو عندنا تو سبستانسز عندهم نفس النمبر اوف مولز، افهم من كده ايه يا ولا؟ افهم من كده ان عندهم نفس الفوليوم. they occupy the same volume and they have the same number of molecules. يبقى هنا افهم من كده ايه؟ افهم من كده ان الفوليوم اوف ذا جاز A equal to the volume of gas B. اشمعنى؟ لان هما الاتنين عندهم نفس النمبر اوف مولز. اللي بعده بيقول لي which of the following graphs represents the correct graphical relation between the volume of the carbon particles and its electrical conductivity. لسه قايلين من شويه ان هنا في inverse relation ما بين البارتيكلز وما بين الالكتريكال conductivity. يعني كل ما يكون البارتيكلز الفوليوم بتاعها قليل، كل ما يكون الدايمنشن يعني بتاع البارتيكلز قليل، كل ما يكون الالكتريكال كوندكتيفيتي عاليه. فتكون الانسر هي لتر بي. في بينهم انفيرس ريليشن. كل ما صغر الفوليوم كل ما يزيد الالكتريكال كوندكتيفيتي. وهنا الفوليوم المقصود بيها ايه يا مستر؟ الديامتر بتاع البارتيكلز نفسها. Iron 2 oxide is oxidized easily in hot air according to the following equation. 2FeO plus half O2 هيدينا Fe2O3. Calculate the mass of iron 3 oxide which produced on heating 36 gram of iron 2 oxide. باينه قوي. هجيب ريليشن ما بين مين؟ ما بين الايرن اوكسايد والايرن 3 اوكسايد. هنا عندي الايرن 2 اوكسايد ده 2 مول والايرن 3 اوكسايد 1 مول. هجيب المولر ماس. ليه؟ لان كل شغله بيقول لي كالكيوليت ذا ماس ومديني هنا ماس. اجيب المولر ماس وخلي بالك 2 وافتح براكت 56 بلس 16. والناحية التانية عند الايرن 56 تايمز 2 بلس 16 تايمز 3. هنا يطلع الماس بتاعت الايرن اوكسايد ايرن 2 اوكسايد ب 144 جرام، اما الايرن 3 اوكسايد يطلع ب 160. طيب افكرك تاني، دايما بجيب ريليشن ما بين جيفن وانون، معطى ومطلوب. تحت الانون بحط الاكس، بحط الجيفن. يبقى انا عندي هنا كام؟ عندي 36 جرام من الايرن 2 اوكسايد. اوكي، يبقى هيطلع لي اكس جرام من الايرن 3 اوكسايد. اجيب الاكس ازاي؟ اعمل كروس مالتيبليكيشن، يعني 160 تايمز 36 ديفايدد 144.
يطلع الاكس ب 40 جرام. مسائل سهله جدا واحنا حالين زيها كتير جدا. بيقول لي when using an antibiotic that has side effects on healthy cells of the body and the chemistry science contributes to solve this problem by using. هنا يا ولاد قلنا ان لما باخد اي ميديسين بيأثر على كل السيلز، الانفكتد سيل والهيلثي سيل. طيب انا عايز اوصل الدواء مخصوص للسيل المصابه بس، الانفكتد سيل بس، يبقى لازم انا محتاج ديليفري. مين الديليفري اللي عندنا؟ الباكي بول. ليه؟ لان هو هولو من جوه وبيتحمل من جوه بالميديسين، فبيروح لحد الانفكتد سيل ولا شبيك لبيكي انا هنزل الدواء عليكي واعمل لك تريتمنت ويضمن لي سرعه في العلاج، وفي نفس الوقت مش هيأثر على الهيلثي او السيل اللي هي السليمه او الهيلثي سيل. The substance is more tough. خدنا ده is more tough in the diameter of its particles is. خدنا دي فين يا مستر؟ خدناها في المقدمه بتاعت النانو تكنولوجيا في النانو كابر. قلنا النانو كابر كل ما اعمل شرينك للبارتكلز بتاعته، كل ما اصغر السايز بتاعه، كل ما يديني رف او يكون مور رف او طف، خلاص، او بتزيد الهارنس. فهاخد اقل سايز يكون هنا مين؟ عندي هنا نيجاتيف 9 يعني نانومتر، وعندي هنا نيجاتيف 5 ملم والمايكرو والمتر. طبعا اقل رقم اللي هو النانومتر 5 تايمز 10 باور نيجاتيف 9، 5 تايمز 10 باور نيجاتيف 9 متر، اللي ده معناها 5 نانومتر. اللي بعده بيقول لي using the following equation 2HGO هيدينا 2HG plus O2. Calculate the number of moles of the oxygen gas produced on heating 108.25 gram of mercury oxide. ومدينا المولر ماس لل HG ب 200.5 والاكسجين ب 16. حلها ازاي؟ بسيطة جدا. قلنا بنجيب علاقة من given وانون، مطلوب ومعطى. ايه المطلوب؟ النمبر اوف مولز من الاكسجين، يبقى اول واحد في ريليشن داخل الاكسجين اللي تطلع منين؟ من تسخين 108.25 جرام من الميركوريك اوكسايد. يلا يا ابني هجيب ريليشن بين مين ومين؟ بين الميركوريك اوكسايد وما بين الاكسجين. الميركوريك اوكسايد عندي 2HGO والاكسجين O2. من المعادله هنا عندك الاكسجين كام مول؟ 1 مول، والميركوريك اوكسايد 2 مول. طيب الميركوريك اوكسايد محتاجك تتعامل معاه بايه؟ بيقول لي كالكوليت ذا نمبر اوف مولز اوف اوكسجين، يبقى انا عايز اتعامل مع الاكسجين بالمول زي ما هو، لكن الميركوريك اوكسايد عايزها بالجرام، فهحول الميركوريك اوكسايد دي لمولر ماس واسيب الاكسجين بالمول زي ما هو. المولر ماس 2 وافتح براكت 200.5 بلس 16 والاكسجين 1 مول زي ما هو، يبقى هنا يطلع ال HGO الماس بتاعته 433 جرام والاكسجين 1 مول. اذا انا عايز اعرف ال 108.25 جرام من الميركوريك اوكسايد بتطلع كام اكسجين مول او كام مول من الاكسجين؟ طلع اكس. اجيب الاكس ازاي؟ كروس مالتيبليكيشن، يعني ال 108.25 في ال 1 تايمز ال 1 ديفايدد 433 يطلع الاكس بكوارتر مول او 0.25 مول. بيقول لي the world tends to reduce the need for washing machines through producing أو production of space. هل spray for packaging ولا ceramics characterized by self cleaning ولا tissue against rain ولا tissue characterized by self cleaning؟ طبعا احنا عايزين نوفر على البنات وعلى ربات البيوت الغسيل، فنعمل تيشو اصلا مش بيتدهول او عنده self cleaning، فالانسر هتكون letter D. The element which light nanowires are made to drag heavy particles. ايه الحاجة اللي اعمل منها حبال خفيفة عشان تشد حاجات تقيلة؟ ايه ده؟ ما بيفكركش بحد؟ يا مستر ده بيفكرنا بالكربون نانو تيوبس، اللي هي كانت الواحدة منها in the size of the head hair، واحدة في حجم شعرية الراس، كان بول اتراك، يبقى مين هي؟ الكربون. تمام. تعال على اللي بعده. بيقول لي on the reaction of solution contains 12.04 times 10 power 23 molecules of sodium hydroxide with a quantity of hydrochloric acid. قال لي 18 جرام من الووتر was produced according to the following reaction. NaOH plus HCl يدينا NaCl water. So the limiting reactant is، استنى، limiting reactant اللي هو مين؟ اللي المفروض بيستهلك كله completely consumed او اللي بيطلع اقل كمية من البرودكتس. يبقى التاني مش بيستهلك كله، يعني مش بيخلص. طيب هو مديني مين؟ مديني هنا الصوديوم هيدروكسيد والووتر، اقول له عينيا جزء مناخيري اللوز. اجيب ريليشن ما بين الصوديوم هيدروكسيد والووتر، ده مول وده مول. الووتر اشتغل معاها بالجرام لان مديني الووتر بالجرام،
والهيدروجين والصوديوم هيدروكسيد عندك حاجه من اتنين، يا اما تتعامل معاه بالمولكيولز او انك تقسم المولكيولز دي اوفر الافوكادرو وتحولها لمول. انا هشتغل زي ما هي كده بالمولكيولز، يبقى ال1 مول ال NaOH هحولها لبارتكلز. المول في كام مولكيول؟ في افوكادرو 6.02 تايمز 10 باور 23، والووتر عايزها بالجرام، المولر ماس للووتر ب 18، يبقى كل 6.02 تايمز 10 باور 23 بتطلع لي 18 جرام. يبقى ال 12.04 دي تطلع كام؟ تطلع اكس. الاكس تطلع ب 36 جرام. استنى، ده احنا اتضحك علينا. ازاي؟ الراجل قال لي ان انا حاطط 12.04 تايمز 10 باور 23 مولكيولز في الرياكشن ده، يبقى انا متوقع يطلع لي 36 جرام لو تم استهلاك كل المولكيولز بتاعت الصوديوم هيدروكسيد، لكن في الواقع اللي طلع 18 جرام بس. استنتج من كده ايه؟ ان مش كل الصوديوم هيدروكسيد اتفاعل، يعني ده معناه ان الرياكتنت التاني هو اللي خلص الاول، يبقى هنا الليميتنج رياكتنت هيكون ال HCl. يقول لي the number of water molecules are produced from the combination of 1 mole of oxygen with 2 mole of hydrogen. ما تعمل الايكويشن كده، عشان في ناس حبايبنا جمعهم قالوا 1 مول بلس 2 مول يبقوا 3 مول. عينيا، لا يا بابا، لازم تعمل الايكويشن. هنا 2H2 بلس O2 هيدينا 2H2O. هنا ال 2 مول من الهيدروجين بتاخد مول من الاكسجين عشان تطلع لي 2 مول من الووتر. هنا 2 مول، يبقى هنا فيها كام بارتيكل؟ يبقى 2، شيل المول وانزل بافوكادرو، يبقى 2 تايمز الافوكادرو، بتطلع الانسر هي لتر دي. كده يكون خلصنا الامتحان التجريبي. اتمنى اكون افدناكم، شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.